السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا مرتاحين وتكونوا ديما على صحة جيده. اليوم مكياج الروداني جاب لكم واحد l'article، شي حاجة ناضيه، شي حاجة originale كيمي ديال طاليان. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على المحل، المحل غنعتو لكم مزيان اليوم ان شاء الله. كنتواجدوا في كازابلانكا، قصريه الحي المحمدي. ركزي مزيان، قصريه الحي المحمدي، الباب 3، en face مع مدرسه الامام البخاري. الا كاع تلفت سولي غير مع على المدرسه، الباب 3، الباب 3. ركزي مزيان، الباب 3، المحل الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، ما عندك فين تلفي. وما تنساوش تخليو ليا les commentaires زوينين، وبغينا les likes، les likes، les likes و abonnez، abonnez. ركزوا عليها هادي مزيان. اليوم جبت لكم هاد les appareils هادو زوينين، شي حاجة ناضيه. جميع المناطق الحساسه، جميع المناطق الحساسة تخدموا بها هادي. غنوريكم هاد الصغيرة فيهم، هادي صغيرة ومطيوره، فيها خمسة الريوس، شي حاجة ناضيه. ها هي كيمي ديال الطاليان، made in Italy. انا غنوريكم دائما المفاجات. كتاخدي l'appareil ديال الزغب ب 150 درهم، ها هي عند ماركيز روداني غير ب 100 درهم. chargeur original، كتحطيها 3 السوايع في chargeur، كتشارجا مزيان وتخدمي بها كيما بغيتي. ها هي tondeuse خطير ديال العيالات، شي حاجة ناضودي، جميع المناطق الحساسه. ها هي غنوريكم وحده بوحده. هي هادي la marque، هذا هو الراس الاول وهذا انا غنتيستي في يديا. قرب عندي، قرب عندي مزيان. الماكينة هي خدامه، شي حيداتو ولا ما حيداتوش؟ ها هو الزغب في l'appareil، ناضيه ناضيه، كتحيد الزغب ما كتخلي والو. ها نقات هاد البلاصة هادي، شتيها واش نقاتها ولا ما نقاتهاش؟ ما كاينه البلباله، ما كاينه الروبله عند ماكياج روداني. كاين هذا الراس، هذا الراس جميع المناطق، وهذا البيطان هذا كتحيدي هاد اللعيبة هادي، كتخدمي بها البيطان، شتيها، كتخدمي بها البيطان، كتحسني بها البيطان ديالك. ها هي ناضيه والرجلين، البيطان والرجلين. وكاينه هادي كتخدمي بها الحجبان، هي هادي كتقادي بها حجبان ديالك بحالك. ها هي بلا ما ديري microblading، غديري هادي ناضيه. وبالنسبة لهادي، هادي كنخدمو بها الوجه. انا نخدمها حتى تشوفوها. نجيب الراس في سميتو ديالو بلا ما نركبها. ها هي كتخدمي بها الوجه، moustache ولا الوجه كامل بصفة عامه. وهذه حجبان، كتقادي بها حجبان، شي زغبه خارجه ولا شي حاجه، والنيف، الحجبان والنيف، ما عندك فين تلفي. هادو فيها خمسة الريوسه، ها هما الشوم، خمسة الريوسه، شي حاجة ناضيه. نردوهم كما كانوا. شي حاجة d'origine، جربيها وردي عليا الاخبار، ما تنمي عليها ما والو. غندوزو ديال les points noirs. les points noirs حتى هي ناضيه d'origine. ديال الطاليان، ما عندك ما تخافي، جربيها وردي عليا الاخبار، تندميش عليها ان شاء الله، و l'appareil غتعجبك وغتجي ترجعي ليها ان شاء الله. كتاخديها 150 درهم، راه غتجي غتلقايها عند ماكياج روداني غير 100 درهم. هادي les points noirs، شتي كتحيد les points noirs في الوجه، ما كتخليش les points noirs، وكدير ماساج وكتصفي الوجه وكتنفخ الحناك وكتنفخ الخنانف، الشنيف ديالك تنفخهم حتى هما. هي هادي. ها انا تفرجوا مزيان، تفرجوا مزيان كيفاش غتماسي ليا يديا. فيها première وفيها deuxième وفيها troisième. دابا ما مشارجياش مزيان، خاص تشارجا، شارجيها مزيان وخدمي بها. انا درت troisième، هانت هانت شتيها. فيها حتى هي الريوسه بزاف. ها هما، هذه ديال الفم وهذه الوجه وهذه حتى هي تحت les cernes. هادو les points noirs، les points noirs وديال الحبوب، ناضيه مخيره، ما تندميش عليها ان شاء الله، ما تندميش عليها. وال chargeur ديالها راه هو راه كاين هنا، هذا هو ال chargeur ديالها. وهاد الجلدات كيتبدلوا ليها، ها هما الجلدات كيتبدلوا الوقت اللي بغيتي، كتحفى هادي كديري هادي. ها ال chargeur ديالها، chargeur d'origine، d'origine، ما تندميش عليها. les points noirs، اللي فيهم les points noirs راه مزيانه ليهم هادي. السلام عليكم. انا غنوريكم واحد السي الفرق. كاينه هادي حتى هي مزيانه، هاي هاي. ديري ال live، انا قلت لكم انت غدير. هادي حتى هي ناضيه، هاي. صاحبتي. هادي ديال الخيط، هادي شا صغارات. ديال الخيط، كتخدم مزيان، تخدميها كيما بغيتي. ما بغيتيش تستعملي هادو، استعملي هاد les marques هادو، استعملي هادي ديال الخيط، ما تندميش عليها، zoomي مزيان. خالد، عطيني بعدا واحد الشيتة د الحجبان الا ها كاين. هي، zoomي عليها مزيان. لا لا، غير هذا، غير باش كاين الخيط ديالها، كاين ال chargeur ديالها، ها هي، وها هي l'appareil. لي شيتة بوحدها. وهادي البودر ديالها، ها هو الشيء، هذا البودر ديالها وهذا ال chargeur، هذا ال chargeur ها، وهذا الخيط، هذه كيتبدل الخيط ديالها، هشام الخيط كديريه هنايا، كديري فيها كما بغيتي. هاي راه خدامه دابا، كيتشعل فيها الضوء هنا، ها كتركب الخيط وكتزيريه هنا مزيان وتخدمي بها كيما بغيتي. وماكياج روداني كيقول لكم مرحبا بكم، ديما جديد.